عندهم 29. نعم. احنا بالنسبة للشيخ ما عندنا شيخ، عن اخوي الشيخ ابو عماد، الشيخ ابو عبد الله، الاعلام الكرار. الشيخ ما عندنا شيخ عن يعني خال صدق. رحمه على والديك. هسه قاعد عم اخوي خليصي، امه بنت عمه. ايوه. يعني امان الله خال زبير. رحمه على والديك. جبار الحاج زكي خال، يعني الشاعر هذا محمد خال. وبالنسبة لابو زين الحنيفه، الله يطول يعني عمرك. اذا مقامه واذا جلاله بداخل ما شاء الله، وهو رجل يعني محبوب امام الله عند المجتمع. وانا احس من الفراغ اللي عندي، يعني انا هسه بعد قاعد حسب خالدي وجينا شايفين ان شاء الله ياخذه وعن يطلعهم وعن قطعهم. شيخ مسلم مقصد عمام، احنا ما نطول عليهم ولا تنتعبوا عمامي، حوادث تصير هاي. واليوم الحمد لله والشكر، يقول لك الحياة عضت بطنها، صارت اليوم وصار خال، والخال اللي سبته بكلب بطن الخال والد وخال.